صباح الخير. انت سجل عمرك وانت تشاخر، سجل عمرك وانت تشاخر واسمع. يا الله يا اخوك جننت. احنا ما خلصنا من ذا الموضوع. ترى شغلنا ده. شلون شغلكم؟ ما يقرق ما مخلينا واحد حتى يرتاح في غرفته. شو غرفته هبال ذا؟ قم غرفتك هناك عند ولد عمك، قلت لك قم خذها هناك، بعدين سووا له عمليه يا اخي في خشمه ذا ولا يريحونه منه يا اخي. يشخر كثير. واو انا ودي تسوي فخره تحط الجوال عندنا وتطلع، تعرف مثل ذوليك اللي يحطون جوالات حياتك حتسمع اصوات. حتسمع اصوات ما تسمع. شفت كثر اللي يشاخرون، شفت كثر اللي يشاخرون بالعالم، اتحدى ينافسهم هذا الرجل. المركز الاول على طول. مو بالمركز الاول، ها نوبل على طول. خذاها يعني يشخر كثير. هو يقول انا شاخر. يقول انا يا اخوي يوسف، تحمل كلها يعني يومين وتحمله معليش. يومين تحملت تحمله. تعال شام ريحة انا بيض يا ابوي. السالفة في خيانة في كون يا ابوي. شامي بيض شام جواع وبيض. راح المطبخ. راح المطبخ. يا اخي هذه الاشكال ها كنا غلط. انا احس انه في غلط، احس انه شوي اخوي. يلا ايش فيك واقف؟ سكر باب. لا يا ليت تمسك الباب. انا اجيب عبد الله بس. في بيض خلنا نروح ناخذ بيض احسن. طيب في شيء اسمه غسيل وجه، ان الناس لما تصحى تغسل وجهها اول. سمعت في هذه ولا ما مرت علي ذي؟ اشغال ولد عمي كذا انزعج. يلا روح بغسل. اي راح غسل حبيبي راح. وبعدين انت لابس اسود 24 ساعة ليه؟ ده حق القهوة ترى مو على طول. انت ما شفتك الا بالاسود، انا ما تظل الا بالاسود. وبدل جينا نطلع. لا والله بدل. لاني انا عارف ترى سوالف الاسود. اسألني. ها اول شنو؟ اسود عشان ما في شيء يبين. اول ما البس الاسود. وتراك انت شاطر في ذا الموضوع، وكل واحد لان ترى هذا رايح فيها يعني. تراني مو بمتين حيل. إيه. والله جسمي مثالي اعتبر. لا والله جسمي مثالي. راح حبيبي راح حبيبي مثالي راح. ايوه صباح الخير. جود مورنينج يا عمي ماجد. يا هلا يا مرحبا. خلصت لفة؟ لف العالم كله. يا بختك يا اخي، يا بختك اذا الشغل هذا شغلك، هذا اللي كل يوم في مكان، ويوم في البرازيل، ويوم في امريكا، ويوم في ايطاليا، ويوم مدري وش، ويوم في تركيا، عشان كذا. وش ذا الشغل الزين؟ علشان نجمعك مع المتابعين. وش ذا الشغل الزين يا عم ماجد؟ لازم نتعب علشان عم يقولوا المتابعين ان شاء الله ينبسطوا. ما شاء الله ما يحتاج. انت خلاص انت دخلت قلوب العالم، لانك انت قاعد توفر لهم الشيء اللي هذا. ما في ما شاء الله الحين مكان وبيت يخلى من. اذا هم راضيين عنا احنا بخير. ادخل غرف بتلاقي الدنيا كلها شنط وجزم باتونيا. ولا وقمشه الحين هذا الحين قماش بعد باتونيا. ما شاء الله في كم جزمة احنا كلنا بحاجتهم. شنو بحاجتهم؟ هذا ماخذينها كاشخين فيها في زواج ماهر، يعني حتى حق الزواجات ما زواجات. لون ثاني. ايوه بس عشان اللي يبان هو ماخذ تقريبا نفس ذا اللون تقريبا. ايوه تقريبا نفس هذا اللون. هنا جبوري بس على تبين عشان لان الموضوع مو مغري كلش. وليش ما ابين انا هذا وين هذا؟ كشخة. انت لابس شنطة في السفر؟ ايه عشان الاغراض.
عارف ذي الحركات انا عارفه. اول شوف دائما الناس اللي اول مره يسافرون شوفه يمشي راكض في المدينه وهو حاط شنطه بظهره. اعرف لا فيها اكل فيها اغراض ما حد يمشي كذا، ما حد يمشي كذا حاط لي شنطه هذا الصور الثانيه. لا كلهم مالين باريس. لا ما في صور. هذا مو باريس هذا. لا وين بمكان باريس دي وين. المهم ان هذه حلوه يعني. هذه باذن الله حطيت لكم رابطها مع هذه. تبون اشكال ثانيه بتلاقون بحر ما شاء الله من الاشكال. الخصومات مشترياتك 150 ريال فوق، استخدم كود R20 بيجيك التوصيل مجانا. مو بناقص انت عمرك شفت. خلاص فكنا كمل اعلانك. إيه بس انا شاب إيه. ولا كلمه. لا ما تقول شاب انت. بس ولا كلمه. عجيب اقسم بالله امتحنا كنا واحد قال حرام الرجل. مالك شغل ايش قلنا لك يا اخي. إيه قلت شاب عجيب اقسم بالله يحنك. بس على فكره مره شكلك شكلك حلو وانت معصب مو بالثوب. هذه كلمته. والله ضيع تعب الرجال. ترى هو يلبس مغاسي، ترى يلبس ثوب النوم. ادري كان يلبس ثياب وليد. كان يلبس ثياب وليد بس خلى على الله. الزبده احنا عن عباره ان احنا عايشين يعني كانكم عرفتوا اللي يعني يصيرون متجمعين و رقم مشدور. لا يا ليت اعظم. شو اعظم يبغى؟ ما يبغى. يعني ما ابي انا سد ذمك. سم سد ذمك. إيه. عجيب. بس تلاقونهم في مزارع المراعي. انت ما انطقيت من عالك. تجي من العين الحمراء تنطق تسكت خلاص. سم والله العظيم. انت شكلك فهمتني غلط. انت انا مو بس ايه بس عجيب. اسكت اجي شوي تطعن مثل مكنسه. اسكت. اي بس انا ترى يعني انا بس عجيب. يعني ما يحتاج تفاهم يعني فاهم. ان شاء الله. خلاص اسكت. سم والله العظيم. سم بس برضه بالحقيقة انا ما كان قصدي اللي هذا وش ايه بعدين وشو هاي مو مريفون بس حق راحة وبعدين باخذ جوتين. ها باخذ جوتين. انت قاعد تأشر باخذ اخترت يعني. لا والله يبي لك طاقية يا عمري. ما عندكم طواق يا عم ماجد؟ ذبحنا هذا طاقية ذا. انت شو تشجع انت؟ الاتحاد. قريب. غريبة يعني الاتحاد وهذه طيب. ما له دخل. حبيبي خذها بستأذنك عم ماجد. خذها حبيبي خذها. راح حبيبي راح يا عمري. ايه بالعافية حبيبي. وشو نفسه هلا عمالي. كيف الحال؟ بالعافية. هذه وشو؟ نزلها لا شريتك نزلها. بس اشوف وش معبيها بيض. مش معبيها يعني. واحد وش صحة وعافية. من النوم وش ياكل؟ ايه. ها شلون هلالك؟ سيء. ها؟ سيء. هذا متعادلين ايش تبي بعد؟ تعادل يعني معناته خسارة. إيه. ما معناته فوز. والهلال وين اول وين الحين؟ طيب خلك من هذا الحين هذا خويك هو جد اتحادي؟ اتحادي هو. طيب شلون يلبس طاقية كذا؟ شلون طيب كل الناس تلبس طاقية. لا ايه مو بتخصص يعني. تخصص يعني شو معناته يعني؟ بنت وعطية يلبس طوال جنالة. لا من ذا يعني تخصص اقصد انه يعني اذا جات على تخصص علي انا ولا على عطيه معناته انت اكبر طاقية. تخصص من ذا بس. انا اقصد يعني ان الظاهر انه تبغيني اطلع الدفاتر. تبيني اطلع اذا جاب قال يس
يس. يس وقمت تنقز. إيه. واذا انهزم شو تسوي؟ طفيت ام التلفزيون وقمت غربت. اوف اوف اي اوف بانت اي اوف. بس هو يعني مو بتخصص هذا، مو هذا. تخصص وكل لا تخصص الطواقي تخصص. نبي له تخصص عندكم. اي والله العظيم. سم. اي شوف هاك فتحنا مصنع طواقي. ها كل شيء جاهز؟ حلو يا عمي ماجد، عمي ماجد يلا تفضل على غداك طال عمرك. واضح ان جازت لك الجلسه هنا والاجواء هنا باقي احسن من هالجو. والله. اذا انت مبسوط ولا يعني شوف هنا المكتب العقاري هنا كذا بالمربع، اذا تبي تشتري الشقه تجي توقف هنا ونعطيك الاسعار والاخر سومه. لا هي مو لا، إذا تبي لا تقول مو لا. للبيع. لا انت تبي تقول لا. والله تبي. وتامر طال عمرك، بس. اهدي على الناس طال عمرك اللي محتاجين. اما اللي مثلكم طال عمرك انتم تهدون والله الناس. حالك. والله انه حالك، والله اول واحد يحييك. تفضل يا عم ماجد، تفضل طال عمرك، نورت بيتك الله يحييك. تفضل تفضل. منجا والله. لا ما يجلسون قبل الضيف، ما يجلسون. انتم ما ربوكم اهلك. يا اخي جواع يا ابوي جواع الله يرحمني والديك. تفضل يا عم ماجد تفضل. يا هلا نورت. الله يحييك الله يحييك. معلموك هذيك الادب انت. وليش معلم انا؟ شيك حامي اليوم. تبي تنطق لان كلامك يصير. سم يا عم ماجد، سم. شوف جايبين لك غدا من افضل مطعم خليجي في القاهرة. الله يطول عمرك. تفضل سم يا عم ماجد. سم افتح مخبين هذا. اي تفضل يا عم ماجد تفضل، جعله صحة وعافية. لا اله الا الله ما شاء الله. ايوه مو بحنين حنين انت مضيع. عرفت الفهم. مسوي هلا والله حياكم الله، صحة وعافية. ما شاء الله كل حبيبي كل. شوف هذا ياكل عن 4 من ذولا بسم الله ما شاء الله. ما تدري بطنه وينه. طاقية. سم يا عم ماجد سم بسم الله.